ما يمكنش. دابا هاد التصويره هادي حمقات العلماء. اش قلبت التليفون وغتلقى هي ما تقلباتش. علاش؟ غنمشي معاك بعيد، لقيتها ما تقلباتش راه ماش غادي ما تلقاهاش قلبات، فهمتي؟ دابا المهم باش تفهموا واحد النقطة مزيانه، في فيديو جاي نشرح لكم علاش عينك تقدر تقولبها. حنا نقولبوا عيننا، عقلنا، كنقولبوا كل شيء حنا، ولكن التصويره خربقات العلماء. الفيديو الجاي نشرح لك علاش بالضبط بالضبط. خوتي وخواتاتي، تبان لكم ندوخكم شويه. الفيديو راه ما يمكنش. ها انت شوف، بغيتي تدوخ وتبان لك الارض كتفيبري والدار سدادر كيتلاحوا قيامه. لاحظ الفيديو مزيان. يلا نبداو، نقولوا بسم الله. دابا دوك الحروف اللي الوسط هما اللي تركزوا معاهم مزيان باش ندوخوا شويه. ا كاينه اليا، كاينه ح. يلا قولوا معايا باش تعرفوا، فهمتي؟ ركزوا كل حرف، ما تزقلوا حتى شي حرف، داو من الاول حتى الاخر باش تدوخوا شويه. را ع، صبروا شويه، غادي تدوخوا مزيان، غتدوخوا مزيان. سين دا، يلا سيروا سيروا سيروا، ركزوا مزيان باش تقولوا. صبروا دابا تدوخوا مزيان، وصبروا شوية باش تدوخوا، الدوخه راه ساهله. يلا واجدين؟ 3 2 1. ما تنساوش ديروا واحد commentaire تقول لي واش دختو ولا ما دختوش. قول شي ما يمكنش، ما يمكنش، لا راه ما يمكنش. التصويره هادي وسكتات لي انا الحجرة، وما سكتات لي الحجره. واش هذا طالع ولا هابط؟ هادشي اللي بغي نعرف. عرفتيه اختي ولا خويا كان طالع ولا هابط؟ دير لي commentaire، غادي ندير لك قلب ونصيفط لك message، ولا انت صيفط لي message. المهم والله تنعطيكم cadeau بالله، حيت انا راه ما عرفتش واش طالع ولا هابط. راه العلماء حاروا في التصويره هادي، راه ما يمكنش. واش اللي مصايبه exprès داير ليها هكا ولا ما فهمتش. المهم دير واحد j'aime، commentaire، peace. مرضي غطلع ان شاء الله وليدي. ايه الله يرضي عليك ماما، الله يحفظك، الله يسمح لنا من الوالدين والدراري في هذا الشهر. الدريات صليو وديروا شي لعيبه، ديروا الخير والله ما تخيبوا بالله. عرفتي هاد التصويره هادي حمقاتني، انا حمقاتني. دير براسك تبان لك كتزعزع شي، ولكن هي شكون اللي اصلا كيتزعزع؟ راه التوتي نتوما اللي كتزعزعوا. عرفت تعاود ديرها تبان لك كتزعزع، لقيتها كتزعزع، دير j'aime و commentaire. هاد الخدعه البصرية ما يمكنش، وكنقول لك ما يمكنش وانا حمقات ليا راسي. واش كتشوف في الوسطانيه الاخرين ما كيبانوش الثلاثة؟ ها انت سعفني خويا اختي، سعفوني مزيان. شوف النقطة الوسطانيه، النقطة الوسطانيه ركز معاها مزيان، ما يبانوش الثلاثة الاخرين. ولا ما ركزتيش مزيان يبانوا لك شي وحده ولا جوج، ولا ركزتي مزيان مع الوسطانيه ما يبانوش لك اخرين. ها انت لا ما غلطتي عاود الفيديو، ولكن اللي ركز يبقى مع الوسطانيه، الاخرين ما يبانوش ليكم، ما يبانوش ليكم، سمعتوني؟ المهم الا ما بانوش لك الاخرين وركزتي مزيان وعجباتك، تنساش دير واحد j'aime، commentaire، تقول لي الراي ديالك. لا الفيديو ما يمكنش. شوف.